اخويا حنا سميتو قيدونا نهار الاول، جاو عندنا المقدميه حتى لهنايا، قالنا غادي حقا تمشيو معنا الرباط، حقا يجي سميتو سيدنا غادي، فهمتيني، مع الترام مع الرئيس ديال فرنسا يجي سميتو الرباط، تمشيو معنا تعاونونا توقفوا معنا. ملي داونا سيدي سميتو تمايا قال الغدا ديالكم على حسابنا، وهذه من هنا ما عطاونا حتى شي حاجه. الغدا boîte ديال السردين، جوج خبزات وتفاحه، بحال الماكلة ديال المحابسيه، ما عطاونا حتى شي حاجه. من الصباح حنا مطوفين حتى فات عشاء في عشاء. شوية عاوتاني خطره اخرى جاو عندنا لهنا، قال نعم سيدي عاد تمشيو حق العامل غادي يجي لهنا، تمشيو تعاونوا معنا، غادي غنقيو الواد. براسي انا سميتو خدام كنخدم معاهم ودرت تماره، نقينا الواد، درنا اي حاجه. قال لي نهار تجي الكوفة انت الاول معنا في الكوفه، سميتو انت الاول. قيدونا السمية ديالنا قيدونا. بالتالي سيدي دابا انا من جيت قال لك لا، حقا جانا قرار من الرباط من لهيه، كيعطيونا سميتو غير اللي عنده الكوفة اللي عنده l'AMO. وانا اللي وعدتوني سميتو ضربت معاكم تماره وضربت معاكم اي حاجه، واش ما نتساهلش؟ انا عارف الحالة ديالي، عارف انا كبرت يتيم وما في حاليش، الحالة ضعيفه. قلت لهم سولوا علي غير الناس، كيعطيوني غير الناس كيوجهكم هما اللي كيعطيوني، قسما بالله اللي كناكل. سولوا عليا الناس وتشوفوا الحالة ديالي كي دايره، واش انا نستاهل ولا ما نتساهلش؟ مشى معايا المقدم وشاف المحل ديالي، البيت فين اللي كنعيش فيه، وشاف الوضعيه، حتى l'AMO ما صاغبوه لياش. دابا كنطلب من الله هذه غير القفه ديال سيدنا جلاله الملك، الله ينصرو والله يشوف من حاله، الله يشافيه. هذه وصية كنطلبوها، يشوف سيدنا جلاله الملك ويشوف السيد العامل ديال اقليم سيدي سليمان، يشوف من حالنا، الحالة ضعيفه. هاد الناس راه داروا فرسيات. مقدم براسو قال لي سير سيدي حقا تنعيط عليك. دابا قاطع التليفون ديالو، ما عيطنا لا هذه لا من ديك. دابا كنطلبوا الله من جلاله الملك يشوف هذا الشيء. عندي خمسة القفات لدارو. قال لي لاباس عليه، الناس عندهم وخداو القفه، والله سيدي لا داو القفه بالله، وكان مسكين اللي ما في حالوش هو ما عطاوش. انا براسي وعدنا المقدم، قال لي القفه ديالك على حسابي، ما عطاوني حتى حاجه. دابا كنطلب من الله ومن جلاله الملك والناس انا كنبلغ على هذا الشيء. شوفوا. جلاله الملك، لحقاش هاد القفه كيصيفطها سيدنا والقاية. لا لا ولا. سيدنا كيصيفط القفه وحنايا تمركينا وقيدني وكل شيء ومركاني ودخلني وسط سميتها ال PC، لقيتو سميتها photocopie la carte ديالي ومركاني. ومني مشيت مني قلبت قال لي لا لا راكي ما ماركياش، هو يا مركاني. وجا واحد في سميتها في المخزن ما يستاهلش يدي هذه، خدام مع الملك، les gardes corps تاع الملك، وانا تنعرفو هنا في السليمانية. جا هو واختو ودا القفه وجاب quatre وداو القفه، وانا اللي ما عندي، انا ماشي مشكل، انا اللي ما عنديش وعندي دري وما عنديش، مرا درويشه ضعيفه، ما بغاوش يعطيوني. ما كيعطيوش للدراوش، الدراوش ما كيعطيهمش، كيعطيو اللي لاباس عليهم. اللي جات مرا. ما يسالش فيها. السلام عليكم. فهمت ولا لا؟ اخويا هاد المقدم جيت اليوم شاد علي، جالس يقول لي نضرب ديال امك، سير خاصك سير تقودي، كيساعد في كيسب فيا، ولكن الكفة ماشي ديال سيدنا. علاش انا شكون اللي كندير ال dialyse؟ راجل انا معذور، راجل معذور، راجلي ما عندناش الكفة دفعت 100 درهم قبل رمضان، وجا عندنا الدار وخدا la carte، خدا من النمرة ديال التليفون، ما عطانا حتى شي حاجه. باش كل عام كل عام كيشدوا، كل عام كيشدوا. راجل عندي 76 عام، راجلي نجيب لكم دابا، راجل ما كيشوفش، راجل قصر، راجل معدوم ما كيشوفش. شوف لا كيدير او ما عنديش الشهود باش تعرفوا راجلي انا. علاش ما يعطيناش؟ كيقول لي صحتك تتقودي تتقودي. مقدم اليوم ما عنديش الشهود، ما عنديش الشهود. علاش؟ المقدم ديال حي السلام، المقدم ديال حي السلام قال المراة، قال المراة انا غنضربك رحمه. وهذه رانا كنبدا نعرفها، راه هي اللي خدامه على عائلتها، هي اللي كتبيع القزبر وكتبكر وكتفيق بكري وكتبيع القزبر وفيها السكر وكدير dialyse. انا نشهد على هذا الشيء. كان ما قال ما كاش مكانه، كاش المكانة دوش ماشي dialyse هذا. كان مكانه، كان مكانه، مكانه تنعرفوها. كسر رمضان. حنا مرض وما عندناش. ولا انا مريضه، علاش ماشي انا بعدي سيدنا؟ علاش داو مالين الديور؟ شدوها. عندهم من 13، عندهم الطوموبيلات. لا قالوا لنا شي كذوب، لا حكومة. ما عندناش. علاش؟ بديورهم بالطوموبيلات ديالهم وعطاوهم اخويا الانسان اللي درويش. عاش الملك، عاش الملك، عاش الملك. عاش الملك، عاش سيدنا، عاش سيدنا، الله انا ينصرو. كان هذا العام هذا خارج على الناس لاباس. عاش محمد السادس، الله وعاد ينصرو. خاصنا نفهموا. دابا ولا ديال المقدميه. على الحسابات. المقدميه يدير الرشوة. المقدم داير بحالو بحال ولا فايت الملك، كتهضر معاه تيقول لك نضرب امك. اقسم بالله. الكلب. هو تيقول خرجي عليا بحالك، حيدي من هنا. قال لي غنجيبك لي توريك، قال لي حق سيدي ربوخ ولا العوج تدخل فيا، قال لي غنجيب لك تربيك. انا ولا قال لي غنجيب لك تربيك. علاش؟ ما تمشيوش. قلت حاج كيدير؟ قال لي تربيني، قال لي غنجيب لك تربيك، قال لي حاجك تقودي، قال لي غنجيب لك تربيك، قسم بالله حتى قالها لي. حشومه والله حشومه، حق سيدي ربي راه شي تيديروا فينا المقدميه تاع حشومه، عيب. وهذوك اللي تمركاو الاولا 4 المليون اللي هنا اللي في سيدي سليمان محاوهم وخرجت، قال لك خرجت على 600 اللي قال لي القايد. قلت له راه باقي الملك عيصيفط، قال لي الشريفة سدي فمك ما عيصيفطش. قلت له راه باقي عتجي، باقي سيدنا عيصيفط. انا راه جيت قال لي ما كايناش في ال liste، قال لي انت ما كايناش في ال système. بغيت عاد نعرف انا في مغربية ما نكونش في ال système، خاصني نكون في ال système. تيقول لك ديال l'AMO، انا ما عارفه واش ديال l'AMO ولا ديال سيدنا. بغينا قفة سيدنا، عاش الملك، عاش الملك، عاش الملك. ما عطاوناش الناس، ما عندهمش AMO، شدوا عندهم الديور وشدوا مجوجين وشاتهم وشدوا ولا شي واحد. لا، اقصى درجه عنده، ها اقصى درجه عندك. علاش حنا ما نشدوش ولا بس؟ والله شو العذاب. لا، انا عفو AMO. كما شفتوا خوتي، كان هذا هو الفيديو لنهار اليوم. ما تنساوش تشاركونا بارائكم وتعليقاتكم. نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.